ادعمونا ب like للفيديو واشتراك بالقناة فهذا يدعمنا كثيرا. السلام عليكم اخوان، تحياتي لكم والتقدير وتبارك الله عليكم. باختصار اليوم غادي نوريكم كيفاش تمونطيو الفيديوهات ديالكم. يعني الفيديوهات كيكونوا ديال الناس، ولكن الا مونطيتيهم نتايا كيوليو ديالك نتايا، ما كيبقاوش ديال داك الشخص في المونتاج. يعني واخا ما تبانش، واخا تزيد له غير الموسيقى، داك الفيديو ديال شي واحد تزيد له غير الموسيقى وتزيد له شي لعيبات هكا يعني خفاف، كيولي الفيديو ديالك نتايا. يعني اللي بغى يستافد في هذا الفيديو هذا يتبع هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخر، وراه غيستافد معنا ان شاء الله بحول الله. وتحياتي لكم والتقدير، وديروا شي like وشي abonner وشي متابعه باش نشوفوا الناس يعني اللي بغات تستافد من هذا الفيديو هذا. واللي بغى يسول شي حاجة مرحبا والف مرحبا، راه كلشي كنجاوبوا الخوت. وشكرا لكم على الدعم ديالكم، تحياتي لكم اخوتي والتقدير. تبعوا الفيديو حتى الاخر حيت كيهمكم نتوما، حيت واحد الفيديو اللي زوين بزاف ان شاء الله، وكنتمنى كلشي يستافد. عودة من جديد اخوان، احنا رجعنا لكم من بعد، ودابا غادي ندخلوا ال Play Store باش تيليشارجيو داك التطبيق اللي سميتو المونتاج. تكتبها يعني بالفرنسي ولا تكتبها باللغة العربية راه كتطلع لك. المهم غادي نجيو هنا ال Play Store، هي راه كاينه عندي، ولكن غادي نوريكم كيفاش ديروا ليها من الاول. هذا هو Play Store كما كتشوفوا، غادي نوركو على Play Store هنا. هانتوما باش الناس المبتدئين، الناس اللي يعني يلا غادي تبدا، يلا غتمونطي فيديوهات ديالها، كنهضر على الناس المبتدئين. هانتوما تحسبوا التطبيق من الاول، غتحسبوا الاول 1 2 3 4 5. هاد الخامس هذا، هاد الخامس هو هذا، هذا هو. هانتوما كتشوفوا هو هذا، هذا هو راه déjà عندي، ودابا يعني راه téléchargé عندي انايا. وغادي نوريكم كيفاش ديروا تمونطيو الفيديوهات باش يوليو الفيديوهات ديالكم. اي فيديو كيما بغى يكون الفيديو، الا مونطيتيه وزدتيه شي حاجة راه كيولي ديالك، ما كيبقاش ديال داك الشخص، كيولي ديالك نتايا، وكتولي انت كتربح عليه الفلوس من الفيسبوك ولا من الانستغرام ولا من اليوتيوب ولا حتى من التيك توك. المهم غادي نخرجوا نرجعوا لهنايا، ندوزو لهاد الجهة. احنا دزنا، ها هو الفيديو اللي بغيتو نتوما، داك الفيديو اللي بغيتو تمونطيوه غتمشيو لعندو. مثلا غنجيو لهاد الفيديو هذا نمونطيوه، هذا غتبرك على entrée، ها انت مشيتي عنده. دابا هاد الشخص هذا ديالو هاد الفيديو، ولكن الا بدلتي فيه شي حاجة انت ما كيبقاش ديالو، كيولي ديالك انت. نديرو اول يعني اول حاجة، يعني مثلا نزيدو له واحد الموسيقى. الموسيقى ها هي musique، غتجي ال musique، غتزيد تبرك على musique، ها هي غتبرك على هاد الفوقانيه musique، ها هي الفوق هنا يعني الموسيقى اللي عندكم في التليفون، ديك الموسيقى كاملة اللي عندكم في التليفون كتكون هنايا. فهمتي كيفاش؟ يعني الموسيقى كاملة اللي عندك في التليفون كتكون عندك هنا. المهم كتجي كتبرك على شي موسيقى من هنا باش غادي تليق على داك الفيديو، باش تليق به هو كيهضر ولا هو يعني كيشرح داك الشيء. كتجي كتبرك على شي موسيقى، مثلا نديرو هاد التركية ديال تركيا، احنا يعني راه تشونجات عندنا، بقينا غير نديرو la entrée. هاد entrée الفوق، هاد entrée هادي اللي كاينه على اليمين الفوق، هاهي دايرة بحال نايكا، الناس المبتدئين اللي مازال ما عارفينش. المهم وغادي تجيو عند هاد القلم هذا، هاد القلم باش غتنقصوا الصوت. هانت هادي كتنقص الصوت volume، ها هي راه ساهله، يعني ابسط حاجة كتنقص الصوت بحال هكا، وكتجي للفوق هنايا وكتزيد شي شوية في الموسيقى، كتزيد يعني في داك الاول كتكون خاوية الموسيقى، كتكون ديك البديه يلاه مازال ما بداش، يعني مازال ما بداش وكتكون خاوية، يعني ملي غتدخل في الفيديو ما غاديش تكون الموسيقى، يعني كتزيد واحد شوية انت. انت تزيد واحد شوية هنا، غدير entrée الفوق، ها هي شتي، تزيد entrée الفوق، ها هي الموسيقى تسجلات في هذا الفيديو هذا. من دابا هذا الفيديو ما بقاش ديال هذا السيد هذا، ولا ديالك نتايا، حيت انت اللي كتمونطيه. فهمتي كيفاش؟ كنجيو مثلا بغيتي تحط اليوتيوب ولا شي حاجه، كتجي لهاد الخانة هادي ديال سميتو، فاش كتبغي تصيفط شي قليب ولا كتبغي تصيفط شي حاجة ولا هذا، كتجي ليها هنايا كتعاود تجي لهنا، راه ساهل داكشي. حنا مثلا غنحطو فيسبوك، بغينا نحطو فيسبوك هنايا حدا هاد السيد هذا هنايا لتحت، فيسبوك ديالك، كتحط فيسبوك ديالك بحال هكا، كتحطو بحال هكا. كتجي نتايا مثلا سميتك مثلا انا انس، كتجي بعدا ملي بركتي على هاد فيسبوك هادي باش تولي يعني في الفيديو كاملة، كتجي كتحط صبعك على هاد الخانة هادي، هاد الخانة ها هي، كتبقى كتبرك عليها وكيبقى يتمشى الفيديو لراسو. ها هو يتمشى الفيديو، يتمشى لراسو، ها هو، شوفوا معايا الفيديو. خص هذيك فيسبوك يعني تدخل في الفيديو كله، يعني ملي تكون كتفرج تلقى داك فيسبوك كله كما كتشوفوا. كما كتلاحظوا انا كندوزها يعني في كلها، شتي هي كدوز بسرعة، سرعة كبيرة. هنا كنشوفوا بالله الفيديو يعني فيه داك الفيسبوك، يعني راه ولا ديالك، هذا راه ولا ديالك، ما بقاش ديال داك الشخص اللي كان يعني دار داك الفيديو، راه ولا ديالك. مهما درتي له الموسيقى ودرتي له هاد فيسبوك، يعني غير باش نختصر لكم. وتحياتي لكم، وهذا الشيء راه ساهل، واللي ما فهمش شي حاجة يدوز عندي الواتساب على هذا الرقم اللي هو 06 39 39 11 43، اللي بغى نتعاون معاه مرحبا. تحياتي لكم اخوان.